مين اللي مزعلك؟ مو مشكلة سيدي، أنا ما بدي مشاكل، الله يخليك. بولان ما؟ مين ما كانت تكون الله يسامحها، مو مشكلة، المهم أنت تكون رضيان عني سيدي. بس أنا ما بيهون علي تنضامي وأنت عايشة عندي. الله يخلي لي إياك يا تاج راسي، طول ما أنا عايشة بكنفك ما بيهمني شي، لأنه إيش كان قلت لك بده يصير مشاكل، بدهم يحطوا حطاطي، بدهم يكرهوني أكثر ما هن بيكرهوني. بس بيني وبينك معهم حق يكرهوكي. يو ليش بقى، شو عملت لهم أنا؟ لأنك أحلى منهم كلهم. الله يجبر بخاطرك مثل ما عم تجبر بخاطري. ولك أنا ما عم بجبر بخاطرك، أنت قولي لي شو عملت معك بوران؟ لشوف إيش كان خرج جازية ولا مرق لها إياها هالمرة. بدها تقصر لي شعراتي. ليش شعراتك طوال؟ ايه شعراتي طوال. يرحم عيون ستك كورشيني اياها. ما بيجوز سيدي، حرام. نعيما تقبرني. الله ينعم عليكي.